السلام عليكم، تحياتي للجميع، احلى متابعين بالكوكب. دائما بنقول لكم ترقبوا الفرع الثالث، ترقبوا الفرع الثالث من سلسلة مطاعم ابن الشام. هاي الفرع الثالث اليوم ان شاء الله بدأنا فيه افتتاح تجريبي مثل ما شايفين. الموقع بمدينة الرحاب بالسوق الشرقي جنب البوابة 22، مطعم ابن الشام. بدنا دعائكم ومستنيكم طبعا بهذا الفرع لتعطونا رايكم. طبعا هذا الفيديو ما له علاقة بالمقدمة نهائيا. اليوم في كثير كومنتات عم تنطلب مني انه شيف شامل انزل على الشارع، انزل على الشارع. اليوم رح ننزل على الشارع، بس ما بدنا ننزل هيك نزله شلون ما كان. بدنا نسال اي انسان سؤال، نشوفه شاب بنت، بدنا نساله سؤال، اذا جاوب صح يربح معنا. واحذروا شو هي، ما راح لكم، اكتبوا لي بالتعليقات. واذا ما جاوب صح راح نمسي عليه ونعتذر منه. طبعا راح اساله السؤال، السؤال على الشكل التالي: اذا انت دخلت على مطعم سوري، اول صنف بيخطر ببالك تطلبه شو هو؟ اذا قال لي شاورما راح يربح معنا، اما اذا قال لي غير صنف بمسي عليه وبعتذر منه وبضل ماشي. تحياتي للجميع، تابعوا لي الفيديو واعطوني رايكم بكومنتات. يلا خلينا نبدا على بركة الرحمن. مساء الخير. انا اليوم بدي اسالك سؤال، لو جاوبت صح راح بحكيك معنا شغله كل الناس بتحبها هي الشغلة، تمام؟ ما فيش مشاكل. الاسم الكريم؟ احمد. احمد، اهلا وسهلا. انت لو دخلت على اي مطعم سوري، اول صنف ممكن تطلبه او بيخطر ببالك شو هو؟ الشاورما. اوبا صح، الاجابة صحيحه. طيب دجاج ولا لحمه؟ لحمه. علي صوتك. لحمه. لحمه. بجد؟ تفضل. والله؟ والله العظيم. شكرا. خلاص. مقدم مطعم ابن الشام باسم مطعم ابن الشام واسم الشيف شامل. ميرسي. لساتها سخنة. ميرسي لك جدا. حبيب قلبي. شكرا. دورت. انت لو دخلتي على اي مطعم سوري، اول صنف بيخطر ببالك انك انت تطلبيه شو هو؟ تومية. توميه؟ تمام تمام تمام، معي توميه. وغيره شو بتاكل مع التوميه؟ الشاورما. شاورما. دجاج ولا لحمه؟ فراخ. فراخ. والله ربحت معنا يا اخي، جاوبت صح. ليك هدول سابقينا، ليكن ليكن صور لي اياهم عم ياكلوا شاورما. سكية وهي التوميه، هي التوميه. شكرا. بس والله بناكل من الشام من الناحية الثانية. من وين بتاكلي عند ابن الشام انت؟ من السوق، من بوابه، عند بوابه 6. على بوابه 6. بس انت بايدك شاورما، انت برا، انت برا هذا السؤال. ليك الفرع الجديد فتح، فرعنا الجديد. لك انا شو عم ساوي هون؟ خلص نخلص ده ونيجي تاني. بتنور. مساء الخير. مساء النور. تعرف باسمك؟ محمد رجب. اهلا وسهلا. انا بدي اسالك سؤال. سألني سؤال. لو جاوبت، انت لو دخلت على مطعم سوري، تمام. اول صنف بيخطر ببالك انك تطلبه شو هو؟ شاورما. طيب دجاج ولا لحمه؟ دجاج. دجاج. حلو. حبيب قلبي. كفاية اللي من ايدك بس. نورت سؤال يا تاني؟ كبير. لا. بجد والله. حبيب قلبي. انا بدي اسالك سؤال، لو جاوبت صح رح تربحي معنا هديه لك اياها بايدي. انا الشيف شامل من سلسلة مطاعم ابن الشام. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا فيكي. انت اللي اول صنف وبيخطر اللي ببالك. هي الكنافه النابلسيه. طب من الحادق، من المالح يعني؟ من المالح الشاورما السوري. الشاورما والله جاوبت صح. السوري. جاوبت صح؟ ايوه صح. طيب بس انت لا. ليه؟ ايوه. مقدم المطعم ابن الشام، وهذا بمناسبة افتتاح فرعنا الجديد اللي بالسوق الشرقي هون. أهلاً تمام؟ وسهلاً. مبروك. انا بدي اسالك سؤال، لو جاوبت صح رح تربح معي هديه ليك موجودة بايدي. ماشي. انت لما بتدخل على مطعم سوري، اول صنف بيخطر ببالك انك تطلبه شو هو؟ الحاجات المشويات، المشويات. انت ايه ايه ايه؟ الشاورما السوري. الشاورما السوري هي اللي ربحت والله. هي اللي قالت الشاورما. طب انا الثاني اهو، لا، انا الثاني انت مشويات. انا قلت اهو. انا معي سندويشات شاورما عشان ما نزعله، مع انه قال مشويات لازم ما نعطيه، رح نعطيه سندويشه له وسندويشه للمدام. تمام. اتفقنا؟ تمام. انت لما بتدخل على مطعم سوري، تمام؟ اول صنف، اول صنف بيخطر ببالك انك تطلبه وتشتريه شو هو؟ الشاورما. في امان. الشاورما برضه. طيب دجاج ولا لحمه؟ دجاج. دجاج. وانت؟ دجاج. نحن رح نوفي بعهدنا مع انه الهدايا خلصت، بس رح جيب لهم من المطعم، ليك المطعم ورانا طبعا. هي جبنا لهم سندويشتين دجاج سخنين من السيخ مباشرة وعم يستنوني. تعال، وهي سندويشتين دجاج سخنين. دائما انا من مشجعين ومؤيدين الشاورما في الوطن العربي. اكيد الشاورما احلى حاجة. بس شو رايك بالشاورما السورية بامانه؟ حلوة. ومطعم ابن الشام بامانه؟ لا ممتاز. ممتاز. حقيقي. جيتنا على فرع التجمع الخامس ولا اكيد لسه؟ اكيد. وفرع مدينة الرحاب القديم؟ طبعا. وهذا الجديد؟ جيت. يبقى انت زبون، بيطلع له حصة بالمحل معنا. ظبطونا عشان احنا قدامكم فظبطونا. على راسي، نورتوا. اهلا وسهلا فيكم وميت صحة وهنا. هيك يا جماعة بنكون نحن تقريبا هي الصنف الشاورما بالمطاعم السورية او باي مطعم او باي دولة، الشاورما السورية طاغية على اي صنف بفضل الله عز وجل، وخاصة اذا اشتغلتوه مثلنا مثل ما نحن بنشتغلها بسلسلة مطاعم ابن الشام. فدائما نحن مستنيكم، وفي بنوته عم تستنانا. تعالي. مساء الخير. مساء النور. شو اسمك؟ جيداء. ايه؟ جيداء. جيداء؟ اهلا وسهلا يا جيداء. انت اذا بدك تدخلي على مطعم وانت جوعانة، تمام، تمام؟ اول صنف او اول شيء ممكن تطلبيه من مطعم سوري شو هو؟ شاورما. ها؟ شاورما او سلطة. لا، صنف واحد بس، شاورما ولا سلطة؟ سلطة. سلطة، لا بعتذر منها، الإجابة غلط. لو قالت شاورما كنت ربحتها سندويشة شاورما اللي هي اللي بتختارها، بس بما انه قالت سلطة بعتذر منك. ماشي، شكرا. حبيبة قلبي. شكرا. بقول لك ما راح زعلها، والله راح اعطيها سندويشة شاورما، فراخ ولا لحمة؟ فراخ. فراخ؟ تعالي معي. تفضلي يا جيداء. نورتي. نورت. شوفك دايما. ها؟ شكرا. يلا bye bye. هيك الصنف الطاغي، كل المقابلات اللي عملناها برا وكل الناس اللي احنا قابلناها وكل الناس اللي استشرناها، على فكرة في ناس سألناهم وما لحقنا نصور معهم، كانوا مستعجلين وكلهم قالوا لي شاورما. تحياتي للجميع من سلسلة مطاعم ابن الشام، من فرع الجديد هون من مدينة الرحاب من السوق الشرقي جانب بوابة 22. شيف شامل كان معاكم، مستنيكم على الأصناف، كله عندنا متاح، زارة، شاورما، بروستد، غربي، من وإلى. رقم التواصل تبع الدليفري 15 155 لكافة أنحاء القاهرة والقاهرة الكبرى. بنشوفكم دايما بخير. كان معكم الشيف شامل من سلسلة مطاعم ابن الشام، وأنا مستنيكم. وفي الختام سلام.